اهلا بيكم في حلقة جديدة فريدة غريبة عجيبة من قناة مع بعضينا، ومش هطول في الانترو اكتر من كده. إيه ولا نطول؟ لا مش هطول، وخلينا ندخل على الشغل على طول. هنحتاج بنطة كوباية او هولسو مقاس مناسب، وهنبدأ نحفر في خشب كونتر طبقات 12 مللي. الحفر بيكون بالراحة عشان مش عايز احرق اطراف الخشب. أستغفر الله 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 أستغفر الله. تمام كده، دايرة كاملة الاستدارة زي الفل. هنركب بقى في مركزها مسمار وصامولتين ووردتين ونقفل كويس، ونركب المسمار ده بقى في الشنيور ونبدأ الصنفرة. تمام كده نتفت. هنحتاج بقى اي ماسوره اي نوع، حته ستانلس كده قطرها 12 مللي تقريبا ممتاز. على اساس بقى سمك الماسوره دي هستعمل بنطه نفس المقاس، وهبدا بقى اوسع الفتحه اللي في نص الدايره بقطر ال 12 مللي. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. نرجع ونجرب الدايره. تمام، بتدخل في الاسطوانه وحركتها سلسه. مسطره وقلم رصاص، وهبدا بقى ارسم شكل مربع متوسطا فوق دوران المركز، مربع 6 مللي مثلا، وهعوز بقى اشيل المربع ده. للسهوله هستعمل منشار الاركت اليدوي، تقدر بقى تستعمل الازميل والشاكوش، اي طريقه تناسبك براحتك. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. تمام كده، شلت المربع، وبالمره بقى هحفر علامات داير ما يدور الدايره، يعني تديها خشونه وفي نفس الوقت منظر كويس. الله ينور يا عمده. نمشي بقى بيها عشان نخش على الكوبي بيست. ادي اول دايره ناخدها كوبي، ونديها بقى بيست دايره تانية، وبيست دايره تالتة زي الفل. مستطيلين صغيرين بالشكل ده 7.5 في 3.5 مثلا هيكونوا الحوامل اللي هتشيل ميكانيزم الخزنه بالكامل، فهنعوز بقى نعمل فيهم ثقب بالقرب من الطرف كده عشان يشيل الماسوره. بنفس البنطه هنعمل الثقوب اهم. حلوين دول القطعتين، هنخلي واحده زي ما هي، والتانيه هنعمل فيها نفس المربع اللي عملناه في الدوائر. شفت السرعه اهو، نفس التكرار ونفس الشكل. اي بقى قطعه خشب 9 مللي 24 في 11 سنتي تقريبا، وهعوز بقى افتح فيها 3 فتحات بحيث يطلع منها بس يا دوب طرف الدوائر بتاعتي سنتي مثلا. المهم ان المربع المقصوص ده ما يبانش ابدا. دايره وهسيب مسافه لفاصل 9 مللي، وبعدين دايره وفاصل، واخيرا كمان دايره. ده الشكل اللي انا عايزه، ولازم له بقى احفر 3 فتحات مستطيله برضو بالمنشار الاركت. هروح افتحها وارجع لكم. غبت عليكم. دي يا سيدي ال3 فتحات وبينهم المسافه 9 مللي. الدايره بتسقط جوه شويه اهو، بس المربع المفتوح مش باين. 3 دواير او بكرات بيتحركوا بسهوله. وادي الفواصل فتحتهم فتحات بالشكل ده كده عشان الماسوره تعدي عادي. وادي الاتنين حامل اللي هيشيلوا الماسوره، واحده هنا والتانيه هنا. وهنبدا بقى نقفل ميكانيزم الخزنه باستعمال السوبر جلو. كفايه. هنحط الحامل الاولاني اللي بثقب فقط. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. وبعدين الفواصل اللي في النص 2 فواصل. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. وفي الاخر هحط الحامل التاني اللي فيه فتحه مربعه زي البكر. ادي البكر بينزل مكانه، والماسوره بتعدي للاخر. امامير والله البكر بالشكل ده كده. المهم الفتحه المربعه دي بقى هي اللي هتستقبل اهم زتونه، الخشبه الرفيعه دي اللي لما هتعدي في كل البكرات هتوقف دورانهم وتثبتهم. الخشبه بتوصل للاخر كده، البكرات الثابته مستحيل تلف،
هيبقى بقى سهل ان انا اسحب اللسان والخشبه. بس لازم بقى يا سيدي نلزق الخشبه دي على الماسوره برضو بالسوبر جلو بالشكل ده كده. لزقتها، ندخلها في مكانها زي الفل. مفروض بقى ان الماسوره ما تطلعش اكتر من كده، لو طلعت ممكن تلف وتضايق. مفروض اخرها يكون عند الحامل ده، بحيث بقى ان انا دايما اكون على الطريق السليم، بحيث لما اظبط الدواير مكانها اللسان يدخل في المجرى الخاص بيه ويكون له مجرى محدد يتحرك فيه ما يتعدهوش، عن طريق بقى ان انا هعمل له مقبض هنا كده مثلا محدود بمسافه معينه مظبوطه على القياس. فهعمل الاول ثقب في الماسوره. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. وبعدين اربط في الثقب ده مسمار. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. ولازم بقى احدد المسافه اللي هعمل فيها الفتحه اللي هيتحرك فيها المسمار ده، وهفتحها بمنشار الاركت برضو او باي وسيله تناسبك. بعد بقى ما قصيتها وفتحت الفتحه شويه نظافه بمبرد صغير. أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله. ونرجع نركب اللسان مكانه. نربط المسمار للآخر اهو. الفتحة بتخلي المسمار يطلع ويدخل مسافة محددة انا مختارها بدقة. لما برجعه لورا البكرات بتتحرك بسهولة. ممكن بقى مقبض امور بسيط هنا كده، اي حاجة هيخليني اقدر اتحكم في حركة اللسان. وطبعا هبقى اقصر المسمار سيكة عشان يبقى شكل المقبض في السليم. كده قصيت المسمار وركبت المقبض، وزي ما انتم شايفين المقبض لو جاي شمال يبقى البكرات ثابته مش هتتحرك واللسان معشق في مكانه. فهنخليها ثابته ونبدا بقى نكتب على البكرات ارقام، رموز، طلاسم براحتك. انا مش هعملها ارقام، مثلا هخلي رمز الفتح H2O رمز الميه. وبعدين هفك بقى اللسان واكتب اي رموز تانية على البكرات CO2 مثلا ثاني اكسيد الكربون. وبنفس بقى الطريقه هعمل باقي البكرات بارقام ورموز. تمام، انا كده غطيت كل البكرات بالارقام والرموز، كل مربع حرف او رقم. بجيب بقى ال H2O هيفتح معايا الميكانيزم. لو طلعت اللسان لبره هتتحرك البكرات واقدر الخبطهم فيختفي الرمز بتاع الدخول. لو رجعتها H2O هيفتح معايا القفل زي الفل. نقلب الميكانيزم ونخش بقى على ان اللسان في الوضع ده كده يعتبر مقفول، وكده اللسان مفتوح. فانا عايز بقى اركب اللسان اللي هيقفل ويفتح في الخزنه. حته مهجني ظبطتها عشان تركب في الماسوره بالشكل ده كده، وهحط بقى عليها سدابه مفرغه عشان تثبت حركه اللسان في مكان محدد. وحوالين بقى الميكانيزم ده هنعمل اي دولاب او خزنه زي ما انت عايز. فطبعا الاول عملت الباب، فرغت فيه مكان للميكانيزم وهسقطه فيه، ويهلزقه بقى بالغيره او بالسوبر جلو مش مشكله. وادي اللسان بيطلع لبره، لو لخبطت الحروف خلاص مش هيرجع، ولما برجعه بيدخل مكانه. هقفل بقى خزنه كامله وارجع لكم. ده كده طبعا اهم جزء في اي خزنه او قفل، ميكانيزم القفل والفتح. طبعا المفروض نغطي الجزء ده تماما ونخفيه، بس خلاص بقى وقت الفيديو خلص ومش عايز اطول عليكم اكتر من كده. بنقفل الباب، نزق اللسان، نغير اماكن الحروف. اللعب بقى عندي خزنه خشب شبه الخزنه اللي بتتسرق دايما في الافلام. طب والله حلوه. سامعك يا اللي بتقول انها خشب ومتقفله بالمسامير يعني ضعيفه. لا يا حبيبي، دي ممكن تتعمل تعشيق ونقر ولسان مع خشب مجنه هتبقى حديد ونثبتها في الحيطه كمان. وبعدين اللي عنده كنوز زي اللي عند حضرتك افضل له يشيلهم في البنك مش في البيت. وكمان سامع اللي بيقول يا ريتك دهنتها فضي عشان تبان حديد. وايه حكايه الحديد معاكم النهارده؟ مالها؟ خزنه اهي. بجيب الكود السري سر الحياه ال H2O وبحرك المقبض تتفتح معايا شبيك لبيك. بشيل بقى فيها ثروتي واغلى ما املك، اقفل، ارجع اللسان مكانه، احرك البكرات، هتقفل الخزنه. والمهم بقى ان محدش يقرب منها، بس الاهم انكم تبقوا عارفين ان احنا مش بنطلب منكم الاشتراك في القناه الا لو الفيديو عجبكم، وكالعاده مش هوصيكم على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.